العائله السلام عليكم. عندك البيرمي ديالك وما عمرك رديتي البال لهاد التقييدات اللي تيكونوا هنا، واش عندك مكتوبه شي حاجه او خاويه؟ بالنسبه لهاد البيرمي فهو خاوي، ما فيه حتى شي تقييده. ضروري خصك تقلب البيرمي ديالك اخويا وتشوف واش كاينه شي تقييده هنايا، وتجي معايا باش نعطيك الارقام او لي كود اللي عاطين الدوله ديال هاد التقييدات وشنو كيعنيو. انه الا كانت عندك شي تقييده هنا من هادشي اللي غادي نقول لك، فراه لا شدوك الدرك الملكي او رجال الشرطه وقلبوا البيرمي ديالك يعني وتعكسوا معاك، هما غالبا يعني ميكين على هذه القضيه هذه مره فاش تيشدوا شي واحد عليها. ولكن الا لقاو عندك تقييدات هنايا وانت ما محترمش داك الشيء اللي تيطبق على هاد التقييدات هادو، فهي مخالفه اخويا، يمكن انها تؤدي الى حجز السياره ولا ياخذوا لك البيرمي ديالك. يعني هي في كل الحالات فهي مخالفه. ندوزو الارقام او يعني التقييدات اللي تيكونوا هنا. اغلبيه التقييدات اللي تيكونوا هنا تتكون عندنا هنا اغلبيه، يعني شفتها عند الناس بزاف، تتكون 0101 0101. فهي كتعني نظارات ضروريه اثناء السياقه. يعني هذاك السيد اللي كيسوق السياره فراه ضروري خصو يكون مرتدي النظارات. الا شدك جدارمي ولقى هاد 0101 عندك هنا ولقاك ما دايرش النظارات، فهو غادي يحرر في حقك مخالفه، ويقدر انه كيف ما قلت لك يحجز لك السياره او رخصه السياقه. هنا عندنا 0102 هي عدسات. يعني خصك تكون داير لي لونتي. كاينين لي لونتي ديال الشوف، يعني بنادم ما يمشيش غلط يقول لي لونتي راه غير ديال العيالات وما الى ذلك. هنا قلت لك كيف ما قلت لكم 0102 فهما لي لونتي ضروري خصك تكون لابسهم دايرهم. 0501 مقيد بالسياقه نهارا، يعني ممنوع انك تسوق بنهار. وهاد التقييدات هما ماشي تيجيبوهم من راسهم ويحطوهم لك في البيرمي ديالك، فهما بناء على الفحص الطبي اللي قمتي به نتايا النهار الاول اللي بغيتي تصايب رخصه السياقه او دوز رخصه السياقه. فالطبيب نهار اللي كتمشي لعنده راه كيدوز لك العينين، تيدوز لك على العينين، تيدوز لك على السمع ديالك كذلك. فهو الطبيب راه كيف ما تعرفوا راه كيفلك. اما الا كانت شي حاجه فيك اللي باينه، يعني شي عاهه او شي مرض اللي باين، يعني راه كلشي باين، راه كلشي كيتقيد لك في الملف الطبي ديالك. بناء على الملف الطبي فهما تيديروا لك هاد التقييدات هادو في رخصه السياقه ديالك. هنا عندنا 0501 مقيد بالسياقه نهارا، يعني ممنوع عليك انك تسوق بنهار. 0505 عدم السياقه في طريق السيار، يعني ممنوع اخويا تسوق في لوتوروت. هذه وقيله اول مره غتسمعوها، وكاين شي ناس اللي غيقولوا لك راه غير كتخاف، ولكن راه كاين اخويا هادشي. وغنعطيك ورقه خارجه من وزاره التجهيز والنقل، غادي نخليها لكم هنا في الشاشه، اللي فيها هاد التقييدات كاملين. انا عطيتكم اهم التقييدات اللي ممكن الانسان العادي يقدو يكونوا فيه وهو ما رادش لهم البال، يعني ما رادش البال البيرمي ديالو. فلهذا خويا سير قلب البيرمي ديالك، ما خاسر والو خويا. سير قلب البيرمي ديالك. راه شفنا ناس اللي عندهم تقييدات، شفتهم انا شخصيا، ماشي غير جيت ودرت هذا الفيديو هذا. فراه كاينه مشكله، وكاينين الناس اللي تحرات في حقهم مخالفه وعندهم تقييدات وهما ما عارفينش كاع بان عندهم هاد التقييدات هادو. كيف ما قلت لكم 0505 فهي عدم السياقه في طريق السيار، ممنوع عليك انك تسوق في الأوتوروت، فقط الطريق الوطنيه وداخل وسط المدينه. 1002 علبة السرعة اوتوماتيكية، يعني ممنوع عليك انك تسوق المانيوال، عاطينك تسوق الاوتوماتيك لسبب او ما عرفتوش. تنظن ان الطبيب هو اللي تيكون عارف علاش عاطيك السرعة اوتوماتيكية. 0503 هي السياقة بدون ركاب. عندك سيارة شاريها، خاسر عليها فلوسك، فرحان بها، في شارع على وديت وليداتك، ما تركبش سيدي وليداتك. هادشي اللي تيقول لك في هاد التقييده هادي. يعني ما فهمتش انا علاش تيبنيو هاد التقييدات. واش يعني السياقه بدون ركاب راه ما عندها حتى شي معنى؟ سياره يعني غتقراق فيها غير بوحدتك، راه ما فهمتش. بالنسبه لهاد
4201 راه كنشوفها بزاف، هي مرآة عاكسة جانبية مزدوجة. يعني هذاك الروتروفيزور اللي تيكونوا عندك في الجناب ديال السيارة خارج السيارة كتكون فوق منهم واحد الروتروفيزور صغيره، يعني تيكونوا عندك 4 ديال لي روتروفيزور، يعني 2 من الجنب و2 من الجنب. غادي نخلي لكم الصوره ديالها باش تعرفوها كيفاش دايره، باش لا قلبتي اخويا البطاقه او رخصه السياقه ديالك ولقيتي هاد التقييد ديال 4201 فاخويا سير خود ديك 2 ديال لي ريتروفيزور وتهنى منه. هاد بالنسبه لهاد التقييد هذا فهو كاين 100%، ويعني شي حاجه اللي لوجيك وشفتها عند ناس دايرينها. وسولت واحد السيد شفتو دايرها، قلت له خويا علاش داير ريتروفيزور فوق الريتروفيزور، يعني داير تتكون الوحده كتكون يعني خارجه مع السياره وكتزيد لها انت وحده فوق منها صغيره، او بعض المرات تيكونوا دايرين لك واحد الوحيده دايره يعني بحال شي مكبر تتكون دايرها في الريتروفيزور ديال الجنب، سيرتو الجنب اللي حدا السائق. يعني راه ماشي غير جاي وداير هذيك ديكور، ولا كاين اللي تيديرها ديكور تيخليها باش تزيد تبين ليه، ولكن بناء على التقييدات فهي الا كانوا عندك تقييدات راها ضروريه ديرها. غادي نخلي لكم كيف ما قلت لكم الصوره ديالها غادي تشوفوها باش الا كانت عندك هاد التقييد فسير اخويا خذها، راه دايره شي 60 درهم 80 درهم، راه كتلصق ساهله يعني ماشي ما فيهاش شي صعوبه. لصقها وحيد عليك المشكل. لان الا شدوك جدارميه او رجال الشرطه ولقاو عندك هاد التقييدات فهما تيذكروا معاك سيرتو رجال الدرك الملكي، لانهم عندهم الصرامه في هادشي ديال يعني هما تيكونوا خارج الطريق تيكونوا في لوتوروت، يعني داكشي تيكون صعيب شويه، عندهم صرامه في هذا المجال ديال السياقه. هذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. وفيديو جا يعني بالزربه ما طولتش فيه، يعني درتو بالزربه غير ورقه وستيلو، ما بغيتش يعني ما عطيتوش حقه كيف ما تيقولوا. لكن يا خويا اول مره كتشوف هذه القناه ما تنساش انك تدعمنا بلايك والاشتراك وتبارطاجي هذا الفيديو الا كان شي واحد يعني باش يعرف راسو واش عنده شي تقييدات في البطاقه الوطنيه ديالو ام لا. بالنسبه للفيديو القادم فغادي يكون حول مجموعه من السيارات المستعمله، غنجيب لكم واحد السيارات مستعمله اللي اثمنه مناسبه، ونتمنى انه الفيديو يكون عجبكم ونكون خفيف ظريف عليكم. وانا عارف بزاف الناس غيدخلوا في لي كومونتير، كاين اللي غيشكرني وكاين اللي يقول لي غير كتخربق، ولكن تطيح اخويا في هذا اللوكا هذا وغادي تفكر هذا الفيديو هذا. شكرا لكم والى اللقاء.